كما وعدناكم الحمد لله شركة موبيليس عطاتنا زوج دعوات لمشاهدة مقابلة مولودية الجزائر مع ال CRB. عطاتنا وحدة وقلت لها ما كاش كيفاش تعطينا واحد، نطلعش وحدي لل stade، eh ben زادتنا le deuxième، بارك الله فيهم. راه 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 اوه جات l'équipe ياه، وش جبنا لك؟ وش جبنا؟ تيكيات. تفضل تفضل حبيبي، هاك هاك، افتح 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 حبيبي. جو les invités يا خويا، شكرا لك. بلا مزية بلا مزية. هاي لحقت السلعة، اضرب شريكي دعوة رسمية من طرف موبيليس، الله يبارك خويا. يا خويا شكرا موبيليس. شحال؟ احسب لي حبيبي، احسب ثلاثة خويا، ثلاثة ماشي هو ال troisième. ايوا ها ثلاثة في خطر CRB وخونا زينو. ها ما شاء الله. واش زينو؟ وين انا رايحين؟ بنلعب. وين انا رايحين؟ راك تسمع، تسمع الرنة. او جاي معاه. اسمع اسمع الرنة، اسمع. بداو بداو يبدا الماتش. العب خفيف حبيبي. بداو شريكي، بداو. ها بالك يدورهم لك، ها بالك يدورهم لك. اصبر نستناو زاك، عطينو واحد خونا زاك. اصبر نديرهم داك. زاكي تفضل حبيبي، خونا زاكي ما شاء الله. شوفوا ال CRB في خاطر زينو. يا ربي يا ال CRB زين. لحظات دخول لاعبي شباب بلوزداد. حصص تسخين. اسمع جاب صاحبه. دخول طاقم تقني، يعني ملعب 5 جويلية ما شاء الله، تحفة فنية بكل معايير، يتسع إلى أكثر من 60,000، 60,000 مشاهد متفرج. يوم جميل جدا. لحظات ممتعة، أتمنى هو إن شاء الله، هو إن شاء الله. يراطي سبعة سراطي هذه يا أخو، وش هدي؟ تفضل حبيبي. السلام عليكم خاوتنا، انا ancien joueur CRB. الله يبارك. عندنا حاجة المقابلة اليوم ان شاء الله نربحوهم دواء العزيز، نربحوهم دواء ان شاء الله على coupe d'Afrique مستوى تاع شباب CRB هتلعب coupe d'Afrique. عندنا équipe ماشي واش تاعنا زعما كان سليماني راح تحافظ. لا لا بصح تاعنا غادي نقدروا نروحوا مع ولد بوشار، نقدروا الميركاتو ان شاء الله نلحقوا حتى ال demi-finale ان شاء الله. اسمع كاين قرعه ولا جازوا l'équipe nationale، موبيليس دير قرعه les supporteurs يعطوها يروحوا. كي نجوزو deuxième tour كاين les tickets مدو باطل قرعه تاع موبيليس. الملاريا تما مرة. راح المصر ما تجاوناش. بعد كوت ديفوار. مداخله تاع شباب بلوزداد معنا قناة ما شاء الله. الشباب واعي، نتمنى النصر والانتصار لفريقنا الوطني والذهاب الى اقصى درجه في الدوري كاس افريقيا. شيو واش كاين تما؟ شريكي بدربي عاصمي CRB مولودية ان شاء الله نربحوا خو. مربوحه ان شاء الله، مربوحه زكي، مربوحه عليك ان شاء الله. هاك الحال، مربوحه عليك ان شاء الله. مربوحه، مربوحه عليكم. كاش ساندويتش يا خو، كاش ساندويتش زاكي مليح، عجبك شوية خلوي؟ ها. البركة البركة حبيبي. ساندويتش يا انتم شريكي les drapeaux les ultras. يا ولاد. جبت لكم. ربي. Stade 5 juillet منتظر عودة اللاعبين والجماهير حاضرة بكل قوة. قال لك نادي شباب بلوزداد كان يسيطر بشكل كبير على مجريات الشوط الأول من المباراة، في انتظار حضور اللاعبين. هذو أنصار شباب بلوزداد في حماس كبير، دراجات مسمات ب virage. حضور متوسط وكبير من جهة مولودية الجزائر في انتظار نتيجة. نعم مخدوم، الله أكبر. CRB او يدور او يدور بيه، ما غير يدور يا سياو يا اخو، ماش تاع السيد. ايه تيرا كاع واش كاين. محمودة هناك حموده. لحظات قليلة نشاهد ان شاء الله فوز شباب بلوزداد. يعني نحن من مناصرين شباب بلوزداد العريق، استضافة نادي شباب بلوزداد في ملعب 5 جويلية بعد غلق ملعب 20 أوت نهائيا. خويا لاباس بخير؟ Live. شوف. Normal، براحتك خو. شاف معاه غير. إدارة ولاد القحاب خدموا. سيبور شباب يا انت. ستيرلينغ هذا يلا. اسمه ستيرلينغ يا تاب تاب. ابن عياده يا ابن عياده. يلعب لك ماشي. كلش مخطط يا زلمه. Thank you. المقابلة. الماتش كان مخدوم. مباراة جميلة جدا. الماتش كان مخدوم، ما حبوش يديروا مشاكل، قال لك يا روحوا راضيين. راضيين وما راضيين، لعبوا على لعبوا الطابلة الطابلة. وبصحتهم يعني. ومازال ال retour. La police نحيو الكاميرا. خلاص يا اخو الخرجة. نحيها. ها؟ انا الاخضر.